analytique, analyse إلى آخره. دونك هاد لي كيسيون غنبداو بهم غيكونوا خاصين كيف قلنا غير بالكور، غنحاولوا من خلالهم اننا نراجعوا نيت الكور ديالنا بلاص ما نديرو كور نعاودو عاوتاني نديرو لي زيكزارسيس كوم سا باش ما نضيعوش الوقت. دونك ابارتيغ من لي زيكزارسيس دابا اللي غادي نديرو غادي نحاولوا نعطيو واحد الكور و لي زاستوس اللي غادي يكونوا خاصين بالنسبه لي زوند. دونك كيف كتعرفوا لي زوند غنقسموا لكم على دو بارتي، لي زوند ميكانيك بروغريسيف معاهم عاوتاني لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك هادو بوحدهم، وعاد لي زوند لومينوس. دونك اون كومونس بعدا بالاكسرسيس الاول. كيف العاده كوشي لا بون ريبونس وعطينا 4 ديال لي شوا وخصني نختار وحده فيهم اللي صحيحه. دونك نقراو لو بروميي شوا. دونك ا قال لك اون اوند ميكانيك peut se déplacer dans le vide. دونك اول حاجه هنا غادي نشوف هو عندي اوند ميكانيك وعندي لو فيد. دونك كيف كتعرفوا هنايا ان une onde mécanique في لا ديفينيسيون ديالها اللي معروفه هو c'est un phénomène de perturbation dans un milieu matériel. Dans un milieu كنقول matériel accompagné d'un transport d'énergie et sans transport de matière. دابا غنعاود نرجع للكلمه اللي قلنا ديال milieu matériel. ما معنى milieu matériel؟ ça veut dire un milieu اللي فيه les molécules يعني ما خاويش ماشي لو فيد. دونك من لي كونديسيون دو بروباغاسيون دي نوند ميكانيك هو خاصو اش يكون عندي ميليو ماتيريال ماشي لو فيد. دونك هنا لا ريبونس اي اش ايروني بيان سور غلطه لان عندي لو فيد. دونك هنا بالنسبه لهاد البارتي غادي ندير لي كومونتير على كل سؤال. دونك بالنسبه ل دونك هنا غادي نعوض اش لو فيد باش ميليو ماتيريال. دونك جينيرالمون لي ondes mécaniques, voilà bien sûr, on se met les ondes méca comme ça abréviation. Donc les ondes, pardon, les ondes méca se propagent dans un milieu matériel. Matériel bien sûr. دونك هادي لا رومارك كومونتير اللي غيكون عندي هنايا بيان سور حنا كوم سا كنعاودو نرجعو للكور. دوزو لو شوا بي. قال لك لا بيريود تي est appelée la périodicité spatiale. دونك اتونسيون انا بالنسبه لشحال من واحد ما غيكونش عارف هاد لانفورماسيون الا دزنا الكور ديال لي زوند ميكانيك بيريوديك ça veut dire ما معنى périodique ça veut dire que اش كتبقى تعاود لوند pendant هاد لا دوري اللي هي ايغال كتبقى ديما تعاود. باغ اكزومبل عندك هاد الموفمون هذا بحال هكا غيبقى يتعاود pendant باغ اكزومبل 5 سكوند غيبقى يتعاود لو ميم. الا بقات كتعاود هاد الموفمون pendant 5 سكوند يعني كونستانت لا دوري وكيتعاود بنفس لا ميثود دونك هنا كتسمى بيريوديك اوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. دونك بالنسبه لهاد الدرس هذا عندي دو بيريوديسيتي اللي خصني نعرفهم. عندي لا بيريوديسيتي سباسيال اي لا بيريوديسيتي temporel. دونك هنا شحال من واحد ما عرفش هاد لي نون ولكن هما راه ساهلين. لا بيريوديسيتي سباسيال راكم كتعرفوها هي لا لونغور دوند. عقلوا معايا مزيان لا بيريوديسيتي سباسيال بيان سور دونك بي بيريوديسيتي سباسيال راه ايغال اش لونغور بيان سور لونغور دوند. وعاد عندي اش périodicité temporelle. فهي نورمالمون هي اش هي لا بيريود تي. فوالا دونك الا قلنا تي هي لا périodicité temporelle ماشي spatiale. دونك بيان سور بي راها غلطه. سي قال لك la fréquence f en général pour une onde est le nombre de périodes par seconde. Bien sûr période avec s nombre de périodes par seconde يعني par unité de temps les secondes. Oui donc normalement il y a la définition
ديال لا فريكونس بالنسبه لاون اوند. دونك انا بلا ما ندير لي كومونتير في سي لا ريبونس اللي غتكون فري غادي لو فات ديال انني غنكوشيها فري راه صافي راه غتعطيك انفورماسيون يعني راه بحد ذاتها راها كومونتير وراها باغ اكزومبل ديفينيسيون لا المهم. سينون لي كومونتير غيكونوا على لي ريبونس اللي هما غالطين باش نصحو. دونك لا بون ريبونس راه هي اش بيان سور هي سي.